السلام عليكم حبايبي ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير، وصباح جميل علينا وعليكم وعلى كل العراقيين وعلى كل الطيبين بالعالم. اليوم عندنا احنا درج، نريد هذا الدرج نطرحه للمتابعين، نطرحه للمشتركين بالقناة، نطرحه إلى كل النجاجير بالعراق. نريد نشوف رأيهم، هل هذا الدرج صحيح لو غلط؟ أنا حصور لكم الدرج وشوفوا وأنتم تعطوني رأيكم. هذا طبعا الدرج بالمناسبة مكسر، يعني الدرج مكسر وبيه استراحة اللي هي هنا. أريد رأيكم بيه قبل ما أفلشه. راح أصوره من فوق. أنا نريد رأي النجاجير بهذا الدرج، هل هذا صحيح لو غلط؟ بي مشاكل لو بي مشاكل لو ما بي؟ القرار لكم. مع تحيات هندسة البناء مجيد العامري في مالاغاتي.